كان قبل الجمعية شبان المسلمين عندها فريق كشافه وفريق يلعب كرة قدم، قلقوهم جمعية فرنساويه اسمها بادو سبور، وثم بعض اللاعبيه صغار، صلاح الدين دمازي وبعض اخوان اخرين، كي قلقوهم سمينا احنا وكونا جمعية تونسية سميناها Stade Tunisien. La JMB بوصفتنا بعد القانون الاساسي نتاعنا رجعنا بعد 3 شهور. الجمعية هذه بعض افاق، ولازم نسمي العمود الفقري نتاع الجمعية وقتها اسمه حبيب الخطار الله يرحمه، اللي كان هو من الاعضاء اللي كونوا الاولانيين، ومن بعد جاوا اشخاص اخرين اللي تموا كي علي الشريف، كيف عجبي سليم، وكملوا خذوا المسألة بيديهم. كيفاش خدمت الجمعية؟ مبدئيا المسيرين والملاعبين هما بيدهم، الالوان وقتها اخضر واحمر. اخترنا شكون؟ هذا السيد هذايا والحبيب المختار وانا. السيد هذا في سلاح، ايوه. سلاح دمج. هذا اللي قاعد شوية مازال هذه. اخضر علاش؟ احمر علاش؟ احمر العزيمة واخضر الرجاء، عمر واحد ما يسلمش دائما. في الحفلة الاولى صارت ثم وقتها في سيدي بن عروس، ثم واحد يبيع الحلاوة قال بقلاوه البي بقلاوه بقلاوه، اللي حتى بعض عباد يبسوهم. ما جبتونيش بقلاوه معاكم اليوم؟ جبنا. جبتوا بقلاوه؟ على كل حال فالي.